السلام عليكم ومرحبا في دروس الصباح في الابيزود ان شاء الله لا ديغنيير ابيزود شابيتر 1 غادي نشوف فيها فينانس بيبليك او ماروك. دونك فوالا غنشوفوا الماليه العامه في المغرب. برومييرمون غنشوفوا الاوريجين ايفوليسيون يعني الاصل والتطور ديال الفينانس بيبليك او ماروك. ابري غادي نشوفوا السورس دو دروا بيجيتير او ماروك. ان شاء الله غادي نكونوا في هذا الشيء اون بريف. لي فينانس بيبليك au Maroc, origine et évolution de finances publiques au Maroc. Premièrement, نشوفوا avant protectorat. Avant le protectorat, قبل الحماية شنو كان واقع. Le système financier se fondait sur des règles religieuses. Donc voilà, هنا النظام المالي يعني ديال المغرب كان كيتأسس على كان كيستمد وكيتأسس على الإسلام، واحد القواعد إسلامية. Donc voilà, هنا بعدا انترناسيونال. الفينانس بيبليك داز اولا ظهر اول مره في لانجلتير انجلترا. ابري وقعت واحد الريفوليسيون ولي فرونسيز تاثروا بهاد الريفوليسيون، وابري ظهر في فرنسا ومن بعد حنايا كمغرب دونك تاثرنا من فرنسا. دونك فوالا لو سيستيم فينانسي سو فوندي سير دي ريغل ريليجيوز. دونك فوالا كنا كنستمدوا حنايا قبل هادشي، قبل الحمايه كنا كنستمدوا الفينانس بيبليك كيستمد من القواعد يعني الدينيه، من السنه، من القران اكسيتيرا. كان عندنا بيت المال recevait les impôts d'origine coranique. donc voilà يعني هاد بيت المال recevait des impôts d'origine coranique. donc voilà اش كنعنيو عشور. كان باغ اكزومبل ما كانش عندنا لامبو، كانت بحال مثلا العشور اللي كيعرف العشور الزكاة اللي كتعطى في كل عيد الفطر. دونك فوالا هنايا العشور اللي كيعرف هادو راه هادشي يعني هاد المصطلحات راهم اسلاميه. دار العدايل كانت عندي واحد الحاجه. دار العدايل شنو هي دار العدايل؟ هي كونتريبيسيون ادمينستراتيف. الميكس هو اللي دابا هو الديوانه. دونك فوالا كتدخل عندك مثلا واحد الباطو يعني ضروري خاص واحد الديوانه يعني، او بيان قبل كانت قافله كتدخل ضروري خاص تخلص الديوانه. دونك فوالا دار العدايل كونتريبيسيون الميكس كانت سميتها الميكس كونتريبيسيون ادمينستراتيف. لا جيستيون ا ايتي كونفي او امانه. لا جيستيون كانوا كيديروا هاد الامانه. دونك فوالا غادي نشوفوا السلطان الاول، السلطان حسن بروميير. ها هو فين هو. دونك فوالا السلطان الاول حسن الاول كي اورغانيزي ان ريفورم دو لا فيسكاليتي. هو اللي نظم ليا الاصلاح الضريبي، هو نظم لي الاصلاح الضريبي انذاك. دونك فوالا il y avait 3 administrateurs. اش دار 3 administrateurs. سمى الاول امين الدخال، هو اللي كيتكلف ليا بلي غوسيت، كيجمع ليا كيدير الكوليكت دي غوسيت مداخيل. وامين الخراج، امين الخراج هو اللي كيتكلف ليا بلي ديبونس، هو اللي كي انفيستي وكيدير ليا لي ديبونس، سوا لي ديبونس دو فونكسيونمون سوا لي ديبونس d'investissement. كاين فرق ما بين لي dépenses d'investissement ولي dépenses de fonctionnement. لي dépenses d'investissement هما باغ اكزومبل درتي واحد لانفراستركتور، درتي واحد لوبيتال، نعطت ليطا دارت لينا باغ اكزومبل واحد ليكول بوبليك. دونك فوالا هادو لي dépenses d'investissement انفيستي في شي حاجه. دونك فوالا مي لي ديبونس دو فونكسيونمون باغ اكزومبل واحد لومبلوي خدام عندك في الاداره في لادمينستراسيون ديال ليطا. دونك فوالا كنعطيه واحد الصالير، هذاك الصالير كيتسمى ديبونس دو فونكسيونمون. دونك فوالا الديبونس يعني هاد امين الخراج هو الدوزيام امين الخراج هو اللي كيتكلف ليا بهاد لي ديبونس امين. دونك فوالا هو كيتكلم ليا بلي ديبونس. وكاين عندي لا ديرنيير بيرسون هو امين الحساب، اللي كيدير الحساب هو اللي دابا الكونطابل سيبريم. الكونطابل سيبريم هو امين الحساب اللي كيقوم ليا بالحساب والكونطابيليزاسيون انذاك. دونك فوالا ابري غادي نشوفو سو بروتيكتورا خلال اثناء الحمايه شنو كان. فوالا وقع واحد المؤتمر اللي هو سميتو لاكت ديال الجزيره. لاكت الجزيره كانوا لي فرونسيز باغيين يدخلوا للمغرب ولاقينا سبه كما كنقولوا باش يعني خداو هما هدف باش يصلحوا المغرب، وما كان عندهم هدف باش يدخلوا للمغرب مي باش يصلحوا المغرب وكذا. وفعلا صلحوا المغرب في ذاك الوقت يعني خلاو شي حوايج اللي استفدنا منهم. دونك فوالا لاك الجزيره اديكتي لي ديسبوزيسيون فينانسيير سويفون. شنو
التلخيص ديال هاد لاكت الجزيره هذا المؤتمر هذا شنو استفدنا منه؟ élaborer un budget prévisionnel en 1914. دونك فوالا المغرب خرج من داك الدور ديال انه ديال امين الحساب امين الخراج، كنا كنديرو داكشي شاك جور. دونك فوالا شنو ولينا كنديرو؟ ولينا كنديرو درنا واحد élaboration ou bien préparation un budget prévisionnel. اول مره هي هذه في 1914. دونك درنا واحد البيجي بريفيزيونيل ولينا كنخدموا على عام، ولينا كنخدموا بالبرانسيب ديال انياليتي شاك اني. ولينا كنديروا باغ اكزومبل حنايا دابا في 2000 في ملي كنا في 1914 درنا واحد البريفيزيون في 1915 بانه توقعنا شحال غادي نخسروا، شحال غادي يكون ديال لي ديبونس، توقعنا لي غوسيت. دونك فوالا هنا بدينا كنطوروا اثناء الحمايه. فوالا وقعت عندي واحد نوميناسيون دي تريزوري جينيرال، ما بقاش عندي بيت المال ولا عندي تريزوري جينيرال سميتو. دونك فوالا انا بدينا كنطوروا en 1917. دونك فوالا اش وقع عندي؟ وقعت عندي واحد الكونطابيليتي بيبليك، ولات عندي الكونطابيليتي بيبليك، ما بقيناش عشوائيين. وفي 1921 لو كونترول دي ديبونس ولينا كنديرو، ولا عندنا البارلمون كيدير عندي دونك فوالا ولا كيدير عندي الكونترول اكسيتيرا. دونك فوالا دوبوي لانديبوندونس انطلاقا من الاستقلال. دونك فوالا هنا غادي يوقع عندي واحد التطور اللي زوين. دونك فوالا لو ماروك يوتيليز دي فينانس بيبليك كوم لوفي دي ديفلوبمون. المغرب ولا ما بقاش كيحسب الفينانس بيبليك، يعني ما بقاش ولا عطى اهميه مش بحال الاول، ولا كيحسب انه الفينانس بيبليك هي اللي كتطور ليا ليكونومي، هي اللي كدير ليا يعني بليزير شوز. دونك فوالا عندها علاقه بالسوسيال وليكونومي عطاها اهميه اكثر. لا ميز اون بلاس دي بلان كانكينال دوكيمون دو بلانيفيكاسيون فيكس دي زوبجيكتيف دو 5 ans. دونك فوالا وهاد هي لابليكاسيون ديال ولنا كنديروا واحد درنا ابليكينا واحد البلان كانكينال ستادير على 5 ans. درنا واحد بلانيفيكاسيون ولنا كنديروا واحد التخطيط على 5 سنين، واحد دوكيمون دو بلانيفيكاسيون ديال التخطيط اللي كان فيكسي فيه لي زوبجيكتيف على 5 سنين ولينا. وابري وقعت عندي اوغمونطاسيون دي ديبونس اغرافي لو ديفيسيت بيدجيتير. وقعت عندي واحد لوغمونطاسيون ديال لي ديبونس، طلعوا عندي لي ديبونس، هادشي اللي ادى ليا لواحد ديفيسيت بيدجيتير، واحد العجز في الميزانيه. السوليسيون شنو هو نغيدوي او بيان كومبريسيون دي ديبونس، غنقللوا من لي ديبونس دو فونكسيونمون. هذوك لي ديبونس باغ اكزومبل واحد لادمينستراتور خدام عندي في لادمينستراسيون كنعطيه واحد السالير، دونك فوالا غادي نقص منهم. و بليس اون بليس غادي ندير واحد الريفورم فيسكال، غندير واحد الاصلاح الضريبي. دونك فوالا اعتذر على اصوات المجهزه. Donc voilà, source du droit budgétaire marocain. Le droit budgétaire est l'ensemble des règles de fond et de forme. يعني le droit budgétaire هو واحد مجموعة من القواعد القانونية اللي هي كتكون en fond et en forme. Voilà, qui régissent les finances des collectivités publiques. يعني اللي عندها علاقة واللي كتعالج ليا هذوك الكوليكتيفيتي بوبليك. هاد لي كوليكتيفيتي بوبليك ديجا شفناهم شناهم لي ريجيون، لي بريفكتور، les provinces. Donc voilà, ces règles sont contenues dans des documents disparus. يعني هاد لي ريغل هادو كيكونوا كيحتويو على واحد لي دوكيمون اللي هما كيكونوا ديسباري que l'on peut les classer selon leur nature juridique، واللي هما كنصنفوهم على حساب الطبيعه ديالهم القانونيه. لي ريغل كونستيتيسيونيل برومييرمون، ولينا هاد الدروا بيجيتير ولا كينظموا واحد لونسومبل دي ريغل جيريديك، واحد مجموعه من القواعد القانونيه. لي برومييرمون هما اللي عندي لي ريغل كونستيتيسيونيل، واحد القواعد دستوريه. باغ اكزومبل الدستور المغربي كونستيتيسيون ماروكان، يعني ولينا دابا كنلاحظوا فيه كاين واحد لي زارتيكل اللي كيدويو ليا على هاد دروا بيجيتير. لي ريغل ليجيسلاتيف، يعني عندي واحد لونسومبل دي ريغل ليجيسلاتيف اللي كيعطيهم ليا البرلمان. دونك واحد المجموعه من القواعد القانونيه اللي هما كيكونوا تشريعيه. لي ريغل ليجيسلاتيف اللي هما كيكونوا قواعد تشريعيه اللي عطاهم لنا المشرع شكون هو اللي هو البرلمان. وكيكون عندي واحد لا ريغلومونطاسيون بيدجيتير، عندي واحد لا ريغلومونطاسيون بيدجيتير. دونك فوالا هادشي اللي كاين هنايا. غادي يكونوا سالينا الشابتر الاول، الشابتر الثاني والشابتر الثالث. دونك فوالا
نشوفوا في فيديو جديد ان شاء الله. منساش لايك، سبسكرايب، خلي ليش كومنتير. شكرا للمشاهدة.